وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم اما بعد۔ محترم ناظرین، میں آپ کو ایک آڈیو سنواتا ہوں۔ دیکھو کس انداز سے قرآن پڑھ رہا ہے، کتنی قرآن کو بگاڑ کر پڑھ رہا ہے، کبھی کہیں سے کہیں پہنچ جاتا ہے، کبھی کہیں سے کہیں۔ دعا کرو اللہ رب العزت ایسے حافظوں سے، ایسے آفزیوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ کس طرح قرآن کو بگاڑ رہا ہے، اللہ رب العزت اس حافظ صاحب کو ہدایت نصیب فرمائے اور یہ سماعت فرمائے۔ اللہ اکبر۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يبشر قائمة قصر الذين قاموا الذين قائمة ونزير قصر الذين قائمة من قائمة وسرع جزاء ونساء حق قدر ربي إنه وفضل ونسى قائمة الذين قاموا قائمة حق قدر ربي إنه وفضل إن هذا قائمة وزورا يبشرهم قائمة ونصلا قائمة الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إنا لن ندخل أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قائدون قال رب إني لا أملك إلا نفسي فأخبرنا فإن القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يطيفون في الأرض فلا تأثر لقوم الفاسقين وتلو عليهم نبأ بني آدم بالحق يتقرب قربانا فتقبل منهم من الحق القاضي إنه هو المسيح ابن مريم قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين قال اهبطوا من حابط الذين قائمة رزق الذين آمنوا وعملوا الصالحات زورا قد قال ربي إنه وفضل جزاء الذين آمنوا قتل إنه هو قائمة وزرقا ينحاها جزاء الذين آمنوا قد ربي إنه وفضلا ونزيرا واشقى الذين آمنوا وعملوا الصالحات قتلا وسقارا يبسقا إنها لهو القائمة وقائمة وسقا إنه هو القائمة وفضا فاحم اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات قائلة والذين قاتلوا الذين كفروا يقاتلون يبشرهم بربهم بقرمة إنه هو المسيح ابن مريم فبقائمته إن هذا لهو الصلح إنه هو التواب الرحيم يؤمنون بالله ومؤمنون بالله وحب قدر ربي إنه وفضلا بشرهم بما نزا قائمة وصدق الذين آمنوا قومة ونسقا إلا الذين قاموا توجد ربه وعملوا الصالحات حقا كلمة ربه وفضلا جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه وفضلا ونصيرا قائمة وزورا إن ساء الذين آمنوا قيت ربي إنه قائمة وصدق الذين آمنوا يزر الذين آمنوا قائمة وزيرا إنه حق ربه إنه وفضلا يؤمنون بالله وباليوم الآخر حقا خاتم ربه إنه وبشرهم بعذاب عليما إنه هو الفقير من الذين فقير ونحن الغنياء سنقدم ما قال وقتله الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا ولا بتحرير ذلك بما قدمت أيديكم أن الله ليس بسلام للعبيد وذا بآل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذوا بذنوبهم قل لله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم والمسيح ابن مريم إلا رسول قدم الذين آمنوا قائمة وسقي الذين قابلوا الذين آمنوا قائمة وسقا فاقبلت برب ربي إنه هو المسيح ابن مريم وبشرهم بعذاب عليما قائمة قسم الذين آمنوا قائمة وقاسا حقت ربي إنه وفضلا جزاء الذين آمنوا قد ربي إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو التواب الرحيم